البنات، نتمنى تكونوا بألف خير. كالعادة مرحبا بكم في قناتي صوفي هوم، ومرحبا بكم في وصفة جديدة. وصفة اليوم هي عبارة عن لاطاخت ان شاء الله بعجينة وحدة وعمارة مختلفة، خصوصا اننا على ابواب شهر رمضان كنحتاجو نعمرو الطبلة ديالنا باشكال مختلفة من الحلويات، ولكن بطريقة مختصرة للوقت. ما نطولش عليكم وندوزو المقادير. باش نحضروا العجينة ديال لاطاخت كنحتاجو 125 غرام ديال الزبده اللي سبق لي وخرجتها من الثلاجه، خاصها تكون شويه مطلوقه باش نقدروا نخدموها. كنحتاجوا بيضه كامله. كنحتاجوا ايضا القشور ديال حامضه، شويه ديال الملحه بالطبع لتصحيح الذوق، و125 غرام ديال سنيده، او لا بغيت ما عندكمش العبار تقدروا ديروا كاس ديال سنيده وتحيدوا منه 2 معالق. وتنحتاجوا للدقيق 250 غرام. اول حاجه غادي نوضع الزبده ديالي في الاناء، ونضيف عليها سنيده، ونضيف عليها القشور ديال الحامض والملحه، ونحاول نخدم الزبده وسنيده. من بعد ما اندمجت الزبده وسنيده كيف ما كتلاحظوا على هذا الشكل هذا، غنضيف عليها البيضه وغندمجها حتى هي مع المكونات. من بعد ما كتلاحظوا هذا اندمج لينا البيض مع باقي المكونات، غادي نضيف الدقيق بالتدريج. نحاولوا ما نعجنوش، يعني غير نجمعوا العجينه بهذا الشكل هذا حتى تكون لنا عجينه رطبه. من بعد ما جمعت لينا العجينه على هذا الشكل هذا كتجي رطبه وهشيشه، من الاحسن ما نعجنوهاش، غير نجمعوها كما سبق ليا وقلت. انا غادي نحتفظ بها في الثلاجه لمده على الاقل 30 دقيقه في البلاستيك الغذائي، واللي بغى يحتفظ بها في المجمد راه كتبقى حتى ل 20 يوم وتقدروا تستعملوها الوقت اللي تبغيو تستعملوها. تجبدوها بواحد الساعه او ساعتين قبل باش تطلق لكم. بيد ما خلينا العجينه ديالنا ترتاح، غادي نعسلو التفاح اللي غادي نزينو به لاطاخت. باش نعسلو التفاح كنحتاجو معلقه كبيره ديال الزبده. انا عندي هنايا 2 تفاحات نقيتهم وقطعتهم على هذا الشكل هذا، ما يكونوش رقاق وما يكونوش غلاظ، يعني في حجم متوسط كيف ما كتلاحظوا. نحتاج ايضا 2 معالق كبارين ديال سنيده، والحامضه اللي كنت حكيت في العجينه عصرتها باش ما يتاكسدش ليا التفاح ديالنا. اول حاجه ندير الزبده ونوضع عليها التفاح، ونوضع سنيده، ونضيف الحامض، ونوضعهم فوق نار هادئه حتى يتعسل لينا التفاح. من بعد ما ارتاحت العجينه ديالنا في الثلاجه خرجناها. انا اختاريت هاد لي مول هادو الفرديين الصغارين، نتوما تقدروا تختاروا اي مول متوفر عندكم. دابا غادي نحاول نرشها شويه بالدقيق ونحاول نطلقها حتى تولي لينا رقيقه.
ما طلقنا العجينه ديالنا على هذا الشكل، انا كنختار هذه الطريقه كتجيني سهله. كنلويهم على المدلك، كنلوي كاع العجينه بهذه الطريقه هذه. كنحط ليمون ديالي وكنوضع لاباط فوق منهم على هذا الشكل هذا. من بعد كنحاولوا ندخلوا لاباط في ليمول على هذا الشكل هذا، ومن بعد كنحيدوا الزوائد. يعني انا هذه طريقتي صراحه كتجيني سهله وسريعه كيف ما كتلاحظوا. انا غادي نكمل نفس العمليه. من بعد ما انتهيت من التعمار ديال الليمون، انا عندي هنايا 12 مول. 6 غادي نثقبهم وندخلهم يطيبوا، و6 غادي نثقبهم حتى هما، ولكن غادي نعمرهم بعماره اللوز. احسن تثقبوهم مزيان لانها كتنفخ. كيف ما كتلاحظوا انا ثقبتهم من جميع الجوانب. غندخلهم الفران اللي سبق ليا وسخنته في حراره 180 درجه. وبالنسبه لهادو انا غادي نعمرهم ونوريكم الطريقه كيفاش ندير لهم. بالنسبه لهادو اللي خليت كما سبق ليا وقلت غادي نثقبهم حتى همايا على هذا الشكل هذا. غنوضع شويه ديال الكونفيتور في القاع ديالهم. انا اختاريت هنا الكونفيتور ديال المشماش، نتوما تقدروا تختاروا اي كونفيتور اخر، ولكن من الاحسن يكون ديال المشماش، كيعطي واحد النكهه لذيذه بزاف ومعلكه. تقريبا معلقه في كل طاقط. وندهنوا لي طاقط ديالنا على هذا الشكل هذا. بالنسبه للعماره ديال هاد لي طاقط كنحتاج انايا عندي هنايا واحد 2 معالق كبار ديال اللوز ايفيلي، 2 بيضات، 2 معالق كبار ديال الزبده دايبه، و3 المعالق ديال اللوز اونكاسي. الا ما كانش موجود عندكم تقدروا تعوضوه باللوز مطحون. اول حاجه غادي نوضع الزبده، نسيت ما ذكرت لكمش غنحتاجو 3 المعالق ديال السكر كلاصي، غنضيفهم على الزبده اللي سبق ليا وغربلته بالطبع. غنضيف 2 بيضات، ونضيف اللوز ونكسي، ونحرك الخليط ديالي. من بعد ما تمزج الخليط ديالي غادي نضيفو فوق لي طاقط ونزينهم باللوز ايفيلي. كما كتلاحظوا على هذا الشكل هذا.
كيجيو على هذا الشكل هذا، صراحه شكلهم كيجي زوين. انا غادي نكمل نفس العمليه الباقي لي طاغط. من بعد ما طابوا لي طاغط ديالنا راه نعمروا بلا كريم باتيسير ودخلت الاخرين اللي باللوز الفران. نحتاجو لا كريم باتيسير. انا كنعتمد على هاد لا كريم باتيسير ديال صراحه منذ سنين كنستعملها، ما كنحتاجش نصاوب لا كريم باتيسير وكتصدق ليا. انا عندي هنا 2 كيسان ديال الحليب، 2 معالق ديال سنيده، غندير فيهم 2 معالق ديال لا كريم باتيسير تكون عامرين. غنزيد معلقه لانني ما عمرتش الاولى. غنحركوا لا كريم باتيسير، نضيفوا عليها سنيده، يعني كما سبق لي وقلت كل كاس ديال الحليب كنحتاجو فيه معلقه ديال سنيده ومعلقه ديال كريم باتيسير. هذا هو السر باش تنجح ديك هاد الكريمه هذه. كنخليو لا كريم باتيسير تندمج لنا مع الحليب مزيان صافي. من بعد كنحطها فوق نار هادئه مع التحرك، كل مره نحركها حتى تطيب. من بعد ما طابت الكريم باتيسير ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا. غادي نكبها في لي مول ديالي، تقريبا 2 معالق ولا 3 كل وحده. دابا غادي نزينوهم بالتفاح اللي كنت سبق ليا وغسلته وخليته برد. غنزوقوا بهم لي طاغط ديالنا على هذا الشكل هذا. كيف ما كتلاحظوا كيجي شكلهم زوين، خصوصا ان لاباط كتجي مقرمله. غنكمل نفس العمليه اللي باقي لي طاغط. من بعد ما انتهيت من تعمر وتزيين ديال لي طاغط ديالي غندخلهم للثلاجه يبردوا. من بعد ما خرجنا لا طاغط اللوز من الفران كتجي على هذا الشكل هذا محمرين ومعلكين. انا هنا دهنتهم بالناباج، الا ما كانش متوفر عندكم تقدروا تعوضوه بشويه ديال الكونفيتور مع شويه ديال الماء حتى يغلى ودهنوهم باش كيعطي ديك لا بريونس. وبالنسبه لاطاغط ديال التفاح زينتها بشويه ديال اللوز كيبقى اختياري. كتجي على هذا الشكل هذا حتى هي كتجي محمره ومقرمله. صراحه لاباط كتجي لذيذه بزاف. كنتمنى وصفه اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، وما تنساوش الضغط على زر الاعجاب وتبارطاجيوه مع الاصدقاء والاحباب ديالكم، واللي باقي ما اشتركش يشترك بالضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا كاع الجديد ديالي. والى اللقاء في وصفه جديده.